السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا، اليوم جبت لكم هاد élégance هذا اللي هو الصراحة غزال غزال. بالنسبة للاخوات اللي شعرهم هكا ناشف، تيليق بالشعر الناشف مزيان. الصراحة ما غاديش نكذب عليكم، لان يلاه واحد السيدة اللي هي مقربة ليا بزاف انها استعملاته ووفق لها شعرها، ولو ان عندها هي الزغبه يعني اللي هي ناشفه، ولكن راه ما نقولش لكم، قسما بالله يعني راه بحال ضربه له الكيراتين ولا مصايب. مهم يعني رطب ليها الزغبه مزيان وزوين. يعني كنصحكم به. هذا راه احسن من الاخر، هذا راه زيد الثمن على الاخر العادي. العادي الاخر يعني راه الزرق مقطوع، كنلقاو غير ال rose والخضر حتى هما هاد الساعة راهم مقطوعين كما قلت لكم البنات. ولكن هذا راه مزيان، عرفتي ما نقولش لكم عليه، والثمن ديالو راه جد مناسب. ننصحكم به، غير خذوه راه غادي يعجبكم وغادي تلقاو نتيجة اللي هي الصراحة زوينة زوينة زوينه. انا واخا غنشكروا لكم، يعني تجربوه عاد غتعرفوا، يعني غتعرفوا واش مزيان ولا خايب. بالنسبة للبنات كيفية الاستعمال ديالو، واللي بغات البنات شي ريحه شي هذا مرحبا والف مرحبا. بالنسبة للكادويات مرحبا، شي حاجة ديال الوليدات الصغار، المهم راه كلشي عندنا. بالنسبة لهاد ال masque banane راه كان مقطوع حتى هو، ها هو دخل. كنتمنى البنات تجربوا هاد élégance هذا راه مزيان. بالنسبة لطريقه الاستعمال ديالو البنات، انا نوريكم طريقه الاستعمال ديالو. كما قلت لكم صبروا نجبد واحد اخر باش نقدر نشرح لكم مزيان. اصبروا عليا يا بنات يا بنات. هانتو البنات طريقه الاستعمال، حتى تغسلي اختي شعرك. هانتي راه دايرين لك طريقه الاستعمال هنايا. انتو انا راني يلا تقديت البنات، والله الا راني جاية مسخسخه. بنات لاباس؟ كما قلت لكم البنات، راه ملي كيدخل ال client تنحاول هكا نحبس. كيف ما شفتوا هانتو، شوفوا اختي شنو خصكم. مرحبا مرحبا. كما قلت لكم البنات، هانتو شوفوا، هذا راه حمام زيت élégance. يعني راه فيه الكيراتين، ها هو تا هو راه فيه الكيراتين. هانتو ها هو راه فيه الكيراتين. طريقه الاستعمال البنات هما دايرين لكم هنايا. ملي كتغسلي شعرك بالشامبوان كتشدي هكا كمية القدر اللي بغي، على قدر الشعر ديالك واش طويل ولا قصير، كتشديه حتى كتغسلي شعرك وكديريه صافي، وسيري ديري الصابون هذا ولا حكي رجيلاتك ولا شوفي شنو غادي ديري، و حتى الاخر عاد غسليها. البنات راه كيعطي واحد الرطوبة للشعر عرفتي زوين البنات. صراحة غير استعملوه راه غادي يعجبكم، وكنتمنى البنات الفيديو يعجبكم مزيان. كما قلت لكم البنات راه دايرين لكم الطريقة هنايا كامله. حتى لما كنتيش اختي قارية راه اي واحد تسوليه راه يوريك الطريقة هنايا، ولكن الطريقة راه كما قلت لك ساهله. حتى تغسلي شعرك وتسالي، تديري الشامبوان وتسالي، ها عاد ديري هذا، ديري الكمية اللي بغيتي صافي وخليه في شعرك. وكما قلت لك سيري قدي حاجة وقدي اللي غادي تقضي اختي، وعاد غسلي شعرك وتشوفي الصباح كي غادي يصبح لك، غيصبح لك مسبسب ورطب حرير. واصلا ملي كتكوني البنات، عرفتي والله الا راني جيت من، كتعرفي ملي كتمشي للجملة وكتجي راه كتجي مخليه ضربوك. كما قلت لكم البنات، نجلس ونكمل معكم الفيديو، راكم عزازين عليا. كما قلت لكم البنات، زوين زوين غادي يعجبكم، وخصوصا ملي غادي ينشف، والله القاسم البنات الى واحد النتيجة اللي هي خيالية وغادي يعجبكم. انا اكيدة انه بكثرة ما عجبني والشعر اللي دار عليه، انني شفتو كي كان وشفتو دابا، يعني راه انا ما تيقتش، انا والله ما تيقت، واخا انا ما جربتوش، ولكن راه ملي قالت لي راه élégance يعني صراحة عرفتو بانه زوين. غير هو هذا راه زايد شوية على الاخر حتى في الثمن وحتى في الجوده، يعني راه ماشي هذاك العادي، هذا راه واخا هكاك حتى هو راه مزيان، يعني راه احسن من الاخر الصراحه. واخا الناس كتبغي الاخر ولكن هذا راه حسن، راه زايد في الثمن وكل شيء، ما زيدش بزاف البنات، وانما زيد بشي 10 دراهم 5 دراهم، ماشي شي حاجة على شعرك. المهم البنات، كما قلت لكم انا غادي ندير لكم واحد الدورة واحدة اخرى. وبالنسبة لهاد ويلا حتى هي البنات راه كانت مقطوعه، ها هي دخلات، ها هي دخلات. اللي بغى شي حاجة انا غادي نقول لكم البنات شنو وقع ليا اليوم في هاد التقضيه هادي. انتو راني جبت واحد المنتوج اللي مولفه كنجيبو ولكن لقيتو قديم. هانتو يعني راه باقي فيه شي حاجة ديال التاريخ. 2023، 15 شهر 1 2023، ولكن ما نقدرش نبيعو لل client. يعني انا حسيت به بانه ما عجبنيش. شوفي اختي شنو خص اختي، كما قلت لكم انا نكمل معك. كما قلت لكم البنات، هذه ولكن حسيت بها جاريه، نتوما عجبتنيش، يعني غادي تخبى حتى ترجع. راني صيفطتها لمول الجملة في audio، كنتمنى انه يشوف ال audio ديالي وان شاء الله نردها ليه. بالنسبة للروايح البنات، كاين هاد امير العود، ها هي الامير حتى هي راه ديال العود، ريحتها زوينه. كاينه البنات هاد الريحة حتى هي ريحتها صراحة زوينه. كاين هادي ديال everyone، راه فيها، انا جبت اليوم غير ديال العيالات، راه فيها ديال الرجالة وفيها ثلاثة les marques، فيها كحلة وفيها بيضة وفيها rose. انا جبت ال rose. وكاينه امير العرب واميرات العرب، كاينه هذه حتى هي، هذه صراحة زوينة حتى هي غادي تعجبكم، ماشي مشكل. انتو كاينه هذه وكلنا كنجيبوها كرويحات كيتمشاو. كاينه هذه ديال Dark Forever، ها هي حتى هي زوينه، حتى هي الطاس ديالها من الداخل زوين. كاينه هذه I wish، كنجيب ديما فيها راه فيها الالوان. ها هي I wish، شوها حتى هي مطلوبه، يعني كيدوها الناس بزيد. كاينه فيها الحمراء، فيها ال rose. لقيت غير الموفيه البنات، جبت غير الموفيه. وبالنسبة لهادو، هادو ها هما، كاين هذا ديال diamond حتى هي رويحهم زوينين. كاين هذيك Forever البنات، هذيك كانت كتخرج لي بزيد هي وهذيك brandy، هي وهاد diamond حتى هي راه هي، وكاين روايحهم زوينين. كاينه هي هاد Boss، كاينه هاد اوليفر، راه فيهم هادو حتى الروايح فيهم البنات. انا جبت غير pack هكا. مهم زوينين. واحد هاد كوباكو، هادي ريحتها واعره، راه هي كوباكو حتى هي عجباتني. والبنات كيما هادو اللي جبت انا اليوم، هادو اللي جبت اليوم، جبت هادي ديال الاطفال، هادي حتى هي زوينه. هادي كانت البنات، راه هي كانت هادي، يلا جبتها اليوم. وكنتمنى البنات السلعة اللي جبت انها تعجبكم. وبالنسبة لهذه حتى هي البنات، هذه راها زوينه، الثمن ديالها راه جد مناسب وكيدوها يعني مطلوبه، هي واحد انزو ال première. وعندك البنات هذه One Step. بالنسبة للاخوات اللي تيقولوا لي هاد One Step البنات، راه فيها ستة ديال les marques و One Step وديال جيرماني، ولكن راه فيها ال première وفيها ماركات اخرين، ولكن هذه ال première هي هذه، ها هي هذه ال première اللي غتاخذ البنات، تاخذ هذه ال première، ها هي One Step، هذه هي ال première ديالهم البنات. الاخرين راه طايحين شوية في الثمن، وانما راه كيبيعوهم بالثمن ديال ال première، ولكن نصيحة لكم هذه هي ال première البنات. وشنو البنات، وجبت هاد كيمي، هذه كتحيد الزغب، حتى هي راه فيها الريوسه، حتى هي مطلوبه عندنا هنايا في السوق، والثمن ديالها حتى هي راه جد مناسب. وندير لكم البنات واحد الدوره. بالنسبة لهذه راه جبنا، البنات كيقولوا لي علاش كاين هذا الاختلاف هذا، انا نقول لكم الاختلاف ديال الالوان. هاد اللون اللي كيكون فاتح لون صيفي، هاد اللون اللي كيكون غالق لون شتوي. ها هي vanille، ها هي vanille، شفتوها؟ شوفوا هاد اللون وشوفوا هاد اللون هذا، شفتوه؟ هذا خفيف، هذا ثقيل، ولكن غتلقاي الريحة ديال هادي مجهده على هادي شويه. كاين اللي كيبغيها خفيفه، كاين اللي كيبغيها مجهده. غير هي هاد اللون اللي كيكون مغلوق ديال هاد المعطر هذا، يعني هي شتوية ومجهده شوية في الريحه. واللي بغى شي حاجة البنات، كنقول لكم مرحبا بكم، واللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. كاينين هنايا البنات ديال البروتين، الكيراتين، المهم اي حاجة كنحاولوا نجيبوا منها وكنرضيو الناس. انتو كاين هادشي اللي هنايا. المهم راه حنا تقدمنا شوية الحمد لله والشكر لله، برضات الوالدين، برضات الله سبحانه وتعالى ورضات الوالدين. بالنسبة للصغاف راه فيه الكبير وفيه الصغير البنات، وعندنا حتى هذا ديال جيل ديال النساء ديال الوضوء حتى هو راه مزيان. بالنسبة لهذا كاين Garnier، ها هو هذا راه زوين، راه فيه البوماده، ها هي اللي كيديوها البنات، ها هي كاينه هذه وكاين الكبيرة ديالها. هذا كريم للتفتيح، وهذا البنات غسول كيغسلوا به الوجه، راه هو غسول. جيل منقي، راه هي البنات كتبان. هذاك زوين حتى هو، يلا بعنا الصباح واحد. بالنسبة لهادي راها زوينه، كتخلي الحنيكات غوزيين، اليدين، الرجلين، ومرحبا بكم. وبالنسبة لهاد بيغنا البنات، باش تعرفوها، هذه هي ال première، هذه هي ال première. عندك اختي تقلبي، راه فيها الزرقاء وفيها القهويه، فيها الزرقاء وفيها هاد اللون هذا، فيها هاد اللون. هذه هي ال première، يعني ها باش تعرفيها. الا قال لك 50 درهم او 60 درهم ولا 55 درهم، توكلي على الله. قال لك قل 30 درهم، ما تاخديهاش. راه كاين اللي كيبيع ال deuxième ثمن ال première، وما كنبغوش نديرو هذيك الخدمه. كنديرو خدمة نقية ونطلبوا ربي هو يسهل من عنده. واللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا البنات. كنتمنى البنات الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وكنحاول نلعب على ال design ديال بالنسبة للعكوره، بالنسبة لسميتو انتو كتكون شي حاجة زوينه، لان البنات ديال اليوم ولاو كيبغيو يديروا شي حاجة زوينة اللي في ال sac ديالهم. بالنسبة لهذا انتو، هذا راه gloss mat، هذا راه حتى هو gloss. هانتو راه فيه العكار ديالو، فيه ال gloss. شوفوا البنات الرمان، انتو شوفوا الرمان. وحد هنايا ونقول لكم البنات بسلام عليكم، فيديو جديد ان شاء الله. بسلام عليكم.